بصل، ثوم، كزبرة خضراء، خردل ديجون، زيت الزيتون، ملح خشن، حامض، بابريكا. نحن هون الماجي خلطناها بالمي ورح نخلطها فوق منها كمان. بدنا نحطها على الفرن هلا على درجة حرارة 250. okay. بطاطا مسلوقة، cream cheese، هنحط حليب، ملح وبهار اسود. okay تقريبا صار كله جاهز. نحط على اللحمة. شايف؟